ومي غنازم ضواث نوذ سقاق نقادي نشين سبعان فاسين التاريخ نعرف إوا نوذ وخامة مزقاو نقادي ني إجدرا فاسين موسنا قارف إوا روخا غناذ وخام نظن أنسيور خذاري وين الحضارة قارف ينابيع الحضارة ببلاد الريف قيد فوستاويس حيطاش أنسيور خدم غاي نعرف ونتي في حد قيد غيست نساء الريف عظيمات الشأن حصيفات الرأي قنفنين إمازيغن حسب البحث نيغسن كي التاريخ نسن زقوميسي جان من نفاق البحث تين البدا غير تيشناس القيمة طام قانتي مازيغن المغاث قاسوني قيد مازيغ نتثقى ناس ذا مغاث قا مغا ونيجان ذا مقران أمغان قاسقا ذا مغا ونتثقى التامغاث قيمة نغاس غاي مازيغن إوا كي التاريخ غندوز شي حاجة غنغديني بزاف نمغاين خاص نتلقي مياثا المثال نثنو ميقان دهية بنت جسم ماتية بنت تيفان سيو نقص المؤرخين الكاهنة وهي إذ ذاك ملكة البربر ومتغيث في الإسلام قبل شي حاجة ومتغيث وقد غلبت على جل إفريقيا إذا جداز جيدي مازيغان ضحكم إفريقيا غمن ذكمر هاي إفريقيا رجلكيا نظام قران يتحدد زي ما صح توغزان الشليف رجلكيا نظام قران بزاف كي التاريخ نغاس حتى يدوز فني فرانسيسني غازين كوا يفرانسيس نديرو من خازين كلشي إوا من أعظم ملوك إفريقيا امرأة بجبل أوراس يقال لها الكاهنة وجميع من إفريقيا من الروم منها خائفون وجميع البربر لها مطيعون لما قرانت قاعز تجيد من أفريقيا نتاث يعني نيك زوالتي زوينديسين قبرين ذيك عميناس لما غار زقودان الأوراس الجزائر روخا قانس الكاهنة قاعي روميين ريجانجي إفريقيا تقول نزقس راق البيزنطيين إوا قاعي مزيغن تاع النص وكالكاهنة ملك ما يتغجي فوي ثم من ذكمر 5 يسقواس وميتغير في حسام له النعمة لقي البداية للإسلام وكان شي نفاق ما غاسقان الكاهنة ذين المصادر العربية ذيق ذي من نعزوكسن وكان نفاق كان يدعى الكاهن لصحة رأيه هاتش باش يجني مغادا جديد قانس الكاهن مرا غاس الرأي قاس المازي خير قانس الكاهن ونمي غا يتجغاري يسبد داغمان قد حبيه ومي غا تجغاري يسبد داغمان قد حبيه قانس الكاهن حتى كي العبرية الكوهن كاهن كوهن قال العربية العبرية غاسنت الجدر ذيج إوا ذي مغاين ما قال حتى تاريخي مازيغ ثانتي المثال وخاضي ريفيين قاكتا تنيزي عارف ونشينو لقي بحث الابحاث النقان وفاغي جيذان ذي مغان ذا دات مقرنت امن ذكمر الى تمحي زوان حمد وين ذا مغا التاريفيث لان غير يسبد غار اري يسبد الى غاسنت اري يسبد غمان كي حبيث راه قرن راه غاسنت ذارين راه غاسنت ايوا ذين الامثله بزاف قال نسول ورينا عذن خراحه يمسنا عبد الرحمن الداخل وميقان سقر قريش رباز من قريش ما غاسقان تاع رباز لان يماس في ذي الجنس جيت ذيفيث يماس تمازيغ قانا صراحة نغرداها يا ورد نتزي الشاق يسيد قايت نوفو حتى مي ديوود غا خوار صغان فزا غادي نسيو الخوارين يعني قا خوار سين فزيون تقبيتش زي قبالي مازيغني فين تعرفي نتأكد زاكس وخلنا كنت ورايين يعذن هو كنزة وميتغياور عاوذ الشيف ذيس ابن عبد الله مسنا عبد الله نيكين الدولة الإدريسية يا ورد زي الشاق قرا الشوافة تخطفهم سيوف بني العباس خاورند مساكن نوفان دين غا المغرب غا مازيغن وخاذيس يسمرك الناس ضمغات تايفي تعاود كنزة تنفزيت مولاي ديس نيكين الفاس لان ذي نيرو خلف طاحيض اللي مقرن قاع المشايخ الفرنس المشايخ المغسقان المطغارة
وخاطر هذه الخوارج تحكى من غاصن النفوذ ثاني ذي وين في ناس الحكم وخا قلنا ما راجين ثانا هذه الزغاينه ني غادي الزغاينه خلينا سنويج نغات زياري حتى في تاك العدل كي سنقال تيري غاصن العقل يرجع وتحرق ورق حتى الدوله غتنكا وخاطر نتا تفن الدوله يتكنزا معروف التاريخين ايوا تميس عاود دريس ميزني إدريس الثاني سمرك مثلا انتظم غاه التنفذي غانا المعلومات كما نبحث عاود نوفى بين يماس تميغيست زي الشوافه النفزه يماس محمد ميس روخا ميس إدريس الثاني يماس تميغيست زي الشوافه النفزه الامير محمد بن الامام ادريس بن ادريس امه حره من اشراف نفزه حتى إدريس الثاني التنفذي إيوا لما ولي محمد ذوانتي الخياويناس قسم المغرب بين إخوته وذلك برأي جدته كنزة أم أبيه شين منايا ثانيتين معروفة كي التاريخ وغيروميين فرنسيس ني كاين التاريخ الدولة الإدريسية قاد الصعيد قاد قسم المغرب دوك الزعيد انت منايا ني ديجن الباطر ضاب قران ومي غنبحث كاين النقطة ثانيتين وفا رأي كنزة ومي غيحكم يقسم المغرب خايث ماسي تبع عارين يماس ضم قران كنزه غاسي جناري ضم قران لنا قال وقت نيرا ياز المغرب في عدد النجوس ايام من لانه ديني ذي قبر كل جيما يجبذ وخا ومي غاي مثل دريس الثاني كل جيما يجبذ وخا قاسن القضيه ثقافتين الشوافه غيثمس قاع يجن كي تيساس كي جباله يجن كي طنجه يجن كي مسقان زي الشواف زي ثمس كي ازيلا يجن كي تدلا يجن كي سوس وقع الشوافه زي ثمس وما تنقى مقانق كي فاس وخا او بالنسبه غير البحث غير اول نظام كونفدرالي كي التاريخ كنزه العقلي مغا يرجعوا خد الدوله الادريسيه دوري يجندوا عرق وعري عماس ومي غاي حتى يتحكم محمد معروف التاريخ وانيتين وخاي فرانسيس الاثنين قزار قالت بيت كنشي حاجه تبعا في المغاربه هو قعدت تبعا في القناه ورني القاني فرانسيس ندير التاريخ الكتب نسن التاريخ ايوا ديني الشوافه نظن الشوافه نديوسين ذي مزقوره قبل ادريس الاول قبل ادريس بن عبد الله دين الشوافه نديوسين تلمسان باش غير المعلومات كيما انايا ونديوسين بزكا وقع يوسي كي 145 ودي شي كي 172 40 شهرين 40 سنه قبل يدي وقاني ادريس الاول اللي سيف الاسلامين قاعد الباطر الباطر بغوز قان التاويل التاريخ الباطر والجهود والنقاع التاريخ المغرب قد دين سليمان بن عبد الله يوسف المغرب قديم المشرق سنه 145 هجريه هذه التاريخ معروف ونزل بتلمسان واستوطنها كلشي الشوافي حسنين الجنذين اللي تلمسان دوالي سليمان ميسن عبد الله دوالي سليمان ميسن عبد الله يوانيتين وخايج ميسي جويه وين سقانس حمد ميسن ديس ميسن محمد ميسن سليمان وانترو خنديو في تلمسان بن عبد الله ميسن الحسين ميسن الحسن ميسن علي بن ابي طالب يمرك كيجن الاميره زين نفو اميره يمين دعنا يقانس يمسن السعد عاود فين كيني القران نصن الشوافه نفاس كيني القران نصن عاودينا وسين غاس قازونا وين اللي بغا ينتي فين وخا يمسن السعد انت تيجي نصارح دوك تماس وجدي ذا جدي قران قاومي قان سعيد بن بيس نصارح يحكم لك زي 50 عام زي 250 هجريه حتى 305 هجريه كينو وخا يسمركاست وخا غان المعلومات ديني قيبتنا بها وسكن معها نكور يدفخس يقال رامغا وخا قيمه كي ازدغا كيس دين كين خلا وانس قيمه دين كيعرف الشوافن غان كيعرف كلشي الشوافن غان غير بغض الشوافن غان غين كيعرف قاع وخسقان تاوا اياوني الخرفين الخرف الشيفه وانا تي احمد ميسن زي الشوافه نتلمس ياسقن غاسريمان ميسن عبد الله ينظن خ الشوافه نظن عاود نفاس وخا زار قروخا مخلقه قاعت محيزوان خدم غاينات هنا مي غاتجري عقل يوجر نسبة الدار نسنت نسبة الدن من قيد حبيت وخمي بدي غزوخ كي الموضوع واقيل الموضوع غاسبو هو راه حد قدير وهو يازم كي التاريخ خمي بدي غزوخ كي الموضوع وفي يجن المعلومات وفي يجن النص يجن كتاب ضام قان داك سكتازي يجن 17 الاجزاء قان تاريخ بغداد يقيث الخطيب البغدادي تيوريث القرن الخامس الهجري تاع الخطيب البغدادي المؤرخ ضم قال قال كتاب موسوعه في تاريخ بغداد مدينه السلام وخيس شيورخ المنصور ابو جعفر المنصور وخوفي غادي نيجي النص وايدين خارج في كتب 15 17 الازاج النص نغو يساور خيجنا يماس ابو جعفر المنصور يماس سرامه تمازيغ باش غادي نطافي مزواني شو بيلاج قناص ابو سرامه في اسم النمغاث يمس سرامة تمازيغ همو في
نصوا قيم غزوغ كتاب نيلا غاشتو يواها وخا غازوغ قيم غزوغ كتب النظن خوفي غيجن كتاب زي الأندلس ابن حزم كيج مهارات أنصاب العرب وخاينا قيمسنا نثيذي الجين سلامة حد قاتل في زيت حد قاتل تصنع جو تأكدوا لو خنيت بأنه خرج حاجة طام كانت سوق زكسوج تجي فتاة أبو جعفر المنصور نسبة الدولة العباسية غير جا أبو عباس فحغار حاب غا تزت حامية وهم يعني توضع وخيس بديت الأركان الدولة الخلافة ضم قرنت قاعدة داخل الإسلام الخلافة العباسية يجي أبو جعفر المنصور نتيق بنان بغداد أبو جعفر المنصور لأن يماس سلامة تمازيغ غادي يماس سلامة تمازيغ لي مازيغين مين جينت مازيغين من جنت التاريخ ندا دا طمقانت من جنت التاريخ المغرب من جنت دا ما يجي فويت ما يتشارق فويت وخد تاريخ قايت مصر ومن قيم العاد وثناز وشيك طازي من يمنية غاد الأمثلة إيوا الأميرة النخو الأميرة النخو زيك سنت مات الرحمن خنعوا لا يسيسن معتصم ميسن صالح قان السور خصن تورين يعثن كسين ثنت كسين الفيكينغ كسين دينو ميقان الفيكينغ الشعوب المتوحشة دي تسنزي شمال الدول الإسكندنافية إيوا ديني عاود الأمير عرض يراسي يجيس قان استلط إلى جاغاس وخيويت جديد جديد مقاقع ومن سوا سعيد ميسن صالح طالت ويا جديد سعيد ميسن صالح وخرق قعد دهبرنا غاس نديني النقاط مسقان غني الذهب الفضة السبي العدة الأموال العظيمة نذين قايج مركز الحضارات طنقان وخد دهبرنا غاس نديني ذي مقياسين الذهب الدبالج ذي خوثام ذي خازين بياسن ذي زعزاير حماير يحاي حارزن يجي من النقاط الذهب ذرحي يجي الحضارات تمقد وأول اتصال الدول الاسكندنافية ما يتجا خا الدنمارك ما يتجا السويد النرويج فنلندا الدول اللي غاز ديال سقنتيك زيان اللي البلطيق أول اتصال غاس نقل عوائد الحضارة الراقية الرقي الحضارة الحياة الراقية قاقين أول جات شعوب متوحشة شعوب محاربة متوحشة مسخين إلى السيري نشيد شواب عشواق مشروع السيري نتا الجسدينس وحركة الرضو ولا غير خاص يورخ الموضوع عواليتين أول اتصاص الحضارة الدول الإسكندنافية جنخو مش الحقيقة مغاب بزاف خاصنا نسيو إن شاء الله نتا سنيك يجي نفوستينس إيوا شوف يا القيمان راه غاس غاد المغاث غايريفين وقع هذا مغاث تعريفي وهذا غاس القيمة تفنقين في القيمة ثانيتين ما غانثيميزي في حاربنا اسبانيا وحاربنا فرنسا سيرا دي مغاين دي تيجينا كازن مغاين دي تيجينا كازن غاشي حاجة يتسن فزين مين كينو اسبانيا زين مين كين فرنسيس نديوخ نجمع يعني ريكونوس كلشي نجمع عند خصنا احمد طفاف ناصم فين شويه تيرسن ما غالي نطي مغاين دي تيجينا كازن وهذا قندير وخا قليل بزاف ولكن هذا قندير مغاين زين نوعا واحد ترى مدرسه راس كويله والسنترا غانترا غنمشي نخضر خصنا ندخل مغاينا من نوعا خضر خصنا ندخل مغاينا من نوعا فهمتين الى غاس نترا عاري يسبدا غمن يسبدا غمن قد حبيت ايوا شي نعاود كي دا تمقان كي دير شي نعاود الاسلام ومي غايبدا الاسلام دا تمقان انا الامثله كتا امثله قد ديني وكانت خديجه بنت خويلد امراه تاجره ذات شرف ومال تستأجر الرجال في مالها وتضاربهم إياه بشيء تجعله لهم خديجة أم المؤمن غير أم المؤمنين خديجة يدسن خويلد تمغارت التجارة تجمع الشرف ذوقرا إلى كارا غيا جازن تقسن أسمار وقرينس وخاتي الشاس نرجع تنصن يجن مغاث هداوها تا مغاث نيشان وخاومي ذصديوذ من خباخ رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما بلغها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغها من صدق حديثه وعظم أمانته وكرم أخلاقه بعثت إليه فعرضت عليه أن يخرج في مال لها إلى الشام تاجرا وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره من التجار كون بذا زدايا الخباخ رسول الله صلى الله عليه وسلم قانت تغي صدق قواري ناس تموا بزاف الامانه كوري ناس الاخلاقي ناس ذلويز وخاص قاد غاس عاد خص غادي راح اتجه خشي واكرينس غاشام هذا ستوش كتازي من ارتيشسني التجار نظن ايوا ثانيتين وسقان القيمه راه غاس غاد مغاث العمل قبل الاسلام شي حاجه ذو غايه في الاسلام هواي وقول شوف يا القيمان راه غاس دا تمقاد وغايه في الاسلام دا مزياو الطامغاث وتجيبو ذا عكاز طامغاث انت تيقول في مزياو الاسلام خديجه ام المؤمنين هو وخايف الرسول صلى الله عليه وسلم قال قراض سوا قران خديجه
لوخا ثاني تنليج المفتاح ضام قان القراض ننتظم النظام الرأسمالي التشاركي ساي غايبدا النظام الرأسمالي التشاركي غايستوض دار الاسلام غايجي العلو ضام قران ذيج المفتاح ضام قان حتى قال القران ذي الاشاره ووجدك عائل فاغنى فوجدك عائل فاغنى المجتمع بدائي مجتمع البدو الرعاة رحال الرعاة مكة وادين غير ذي زرع وذاك سلا الفلاحة لا والو ميزين ثنورين التجارة الرأس مال النظام وليت النظام الرأسمالي كنغاخس الكتاب التجارة والمبادلات ميلاد الرأسمالية بالبلاد المغربية مخاصة وقاس البداية ثانية حتى المغرب غاج المستوى عماس وغاص التاريخ الإنسانية ولكن التاريخ هو انت تمصن في قاع تمصن الاقتصادات تمصن كل شيء منايا المفاتيح قاع تمصن التاريخ الاقتصادي لأن أوروبا هو التاريخ يسني جانو خسائد زكرا مستكان النهضة الأوروبيان في التاريخ نرغابي جاني يمسح كل شيء التاريخ الشعوب النظام وهذا المفتاح ضام كان التاريخ وهذا موضوع خاص السيور إن شاء الله شي ورا النظام إيوا ودشي منايا واها قضي الأمثلة دون زعما قعدنا والأمثلة ضمغاينا فينا ذي مغاين القرون الخمس الهجرية الأولى قبل ما توقع ذي عزيز مقرنت الشفاء بنت عبد الله بن عبد الشمس العدوية القرشية ثاني تيدا مغاثة ثاني تي الشفاء ديجن مغاثة سلم قبل الهجرة زي الاسم مغاين يسلم النزيك زي المهاجرات الأوائل هاجرنا الرسول غا المدينة ديجن الصحابية جليلة بزاف نقان العلماء الحديث وين دخس الأحاديث نضروا الرسول صلى الله عليه وسلم الطبيبة جا التطبيب تقد واغو جيدي مع تقد وانزنيت التطبيب مختصة الجلد التطبيب والمعلمة التفزيل او القلائل نجن الحجاز نتاعين انت السنه تاعيس المسند الخط المسند العربي الخط من بعد الجديد العربي الخط ندير وضن شنين معلمات الكتابه قد تثق على من الكتابه يا حفصه مقام حفصه ام المؤمنين حفصه بنت عمر غايه الرسول صلى الله عليه وسلم تهاتي التمغاثين حفصه معروفه القصه الشفايه ثانيتين يجيت عمر بن الخطاب يجيت ذي المحتسبه خلص سواق المدينه الحاضره دار الاسلام قد تيجي الدوله عمر بن الخطاب وخيوشش الخطه الحسبه الاحتساب صاحب السوق ليش مهمه مغاوسي يسمى حد انت تحكم من كل شيء خياني التجار انت تحكم من خياني الصناع انت تحكم من خلبو عشره يعني ليش مغاث دواء تمغاث ونص مغاينين مقرانين انت البدايه للاسلام الشفاء العدويه وخا المعلومات تاعنا ديني قال لقد شي القمانين الغاميه واتفق نشوف فيه والمعلومات تسمى تشكاكن غير جا المحتسبه نسمع كلشي نعمق البحث النقدي المعلومات الشفاء بزاف المصادر الطبقات الكبرى بن سعد بن عاصم الامام المحدث السوي الخص الاحد والمثاني الكتاب ناس ذني ابن حجر العسقلاني قال كتابي كما غاسيش الجزء الكتابي سنتومي قال الاصابه في تمييز الصحابه ايش الكتاب قال كتاب النساء كتاب النمغاني قايد كايت كسنتا ذي النيج المحدث قال ربوة الحديث بن خثيمة معروف لأن التاريخ كايت يعني قال وكان قال أبحاث قال المصادر التاريخية ابن عساكر سوق المدينة كذا أخوان وفاق نتأكد بأنه رجع فعلا من قانا من دينا التاريخ السوار نواها ولا شي نيشان واش ثاني مثلا المثال ليش المثال نظن بانه رانش نجي التاريخي مزيغا ولا جي التاريخ ولا جي الدين ولا جي التاريخ ندات مقرانت لا بغا في راسي نقيمات مغا ولكن تساس الحريه من يعني انت تساس الحريه ذي الكرامه ذي العز الامم العلم ديال العمل ودين واش الحاجه ناين بيلان الحريه ذي الكرامه ذي العز ديم غاين شنوفه بن حزم شين الفقيه الفقيه مجتهدا بن حزم القرن الخامس نهايه القرن الرابع لبدايه القرن الخامس ومن غايوقع بدات كذا عزيزني اكبر مجتمع من كبار مسقان الفقهاء المجتهدين غانغ بن حزم السيور خصنا مغايناتنا عالمات حكيمات كي ما يغجيت فوت الجندين مغاين عالمات حكيمات منطقيات ديال المنطق فلسفيات هندسيات موسيقويات استرابيات ستورلاب معدلات كالتعديل نجوميات كعلم النجوم نحويات عروضيات ادبيات خطاطات ميمادو في شين العلم تاخدين دي مغاين العلم باقا الديني وخصنا لوخا ما يجن تحاموشينا لوخا دي مغاينا لوخا نجن لوخا هذا حنت
ها الخيوط ديال التاريخ خد جبدت بالفعل اسماء انسان ديال القيمه حمد هذا السؤال الصهان الحقيقه التاريخ نانشني ورتا حنتين غا اوروبا قاتين قا كذا كذا تغير نخرو غا خروتان غا نمشي نروح ليبراليين نادي شيوعيين غا خروتان يقوانا مغسقانا الايديولوجيه التضليل قوانا التضليل وخص محن العلم تغير نقات وسمى تحرر المراه من يامات قازي اوروبا غير انتوسا ودي شي الاصول نغانا التاريخي مزيغا التاريخ ندان داتا مقران بنو بساميكس يكيدي وين نصوص وانتين بنو حزم قال لكم بنو حزم نفاغاس المعلومات كل شيء وخذيني بزاف المعلومات النظن اقدين بنو رشد بصم قال الجد بنو رشد الجد تفقيه مقران نيجي الفتاوى الشيوخ النساء عدول كما غتجي فويت يبغى نرعدور ديني بنو سهل من كبار يمقرن قاعنا مكسقان الفقهاء الميخ نغران شنين نغراس الكتب نسن ذي مغاين موثقه توثق ديني عاود يجي عدد المصادر نظن سواء خدم غاية الصورة التأديب اشتغلنا بالتأديب تأديب المعلمات الأساتذة الأستاذات ديني التطبيب قال المعلومات دون خدم غاية أطباء حتى متخصصين طب العدلي غنحتاج الطب الشرعي غنظم غاية متخصص اسمه ونسنتقع يخصو يخدم المنايا ولكن قايشين روخا نقاو من زما ولكن مغاير نغانا مغربين مسح الناس نعقر مسح الناس نجدو بصح الناس نجدو خوقي ماشي السنتين التاريخ نسن ولا الحضاره نسن قران مازيغ قران الداتا مقران ولو خانشين لو خانو فايك شي منايا مثلا الكراموتشي مثلا العلم حتى العمل العادي لان ديني الطبقات الشعبيه ممكن نقارنوا العامه يوذن عاديين ديني مغا نعاود المستوى مغا بزاف ديال المعلومات في تنتشخ المصادر امراه بزاف فارسه الدكان وصاحبه مكيال وميزان مغا ثقطو التصريم في الحانوت كيار وزن خدم الشرينس ديني شي غانا كيعرف حتى القرن 21 شي نخرج خصني مغاين تسول ترحري بغا ينطلق قاضاش نتضوف تقنت غزر احمد قني نجي الجبل حوياك تقنتي مغاين مسرن ترقشوع بنان تلاين نوات سيدقي تحناك انت ذو ثري انسان تشعر نطاغروم قانت فترنت سكسو فترنت شعريه ثابره بار حارين تاعن ايوزان زنبو زقوم يستغاد كازير اقرف جاد مغاث انت تخدم الشرينس وخا غنغدي نشني اللي مغاين ثم خدمت الشر وخا تحترم نديو ذا تيشن القيمه طام قد قدام غا شوف يا القيمه نغاسكي المجتمع شوف يا القيمه نغاسكي وخا غنغدي المعلومات عاود اللي مغاين قانتيزران شنو اللي مغاين قانيزران الادب كل جدي اكاز نشني نقاش الشعراء الجاهليه شي غنغدي غاين تقان كي المزيات قانيزران الادب يزران الشعر تحاول انت حوجه تحاول شي تعقر خصني مغاين شنو نخرج خصم تاع حوجه يبغى يتعاود نتي حوجه ها نون جام ذني فات ها هادشي ميتيريشين رفع خويا حاموش نيجي العدد خذ الزقاقيله دا خذ جمعت نشي بساطه وخام تقاسن فيش سنه مونسون وخا تعاود زني حوجه تربيه تربات في المسرح يتر الخيال خويا تغيمو حاموش يسقوقي حتى خصك يضس حفظت الخبا نزيه تاريخ اللي مغاين درجة فاض ماشي ذا يعاود نمز زياور درجة فاض ما تبغى عزيزي سي محمد الله يرحمه مساكن جميعا زين تزيت ومنقذ اذا غني عاود نمز كاع وقا رمدين في القاس انت رمدين في نريد غاوزون السريف قان قاديني يمغان كيزيك الى السن كي تتن تباصن الذهب السن كيسان النقاط السن كيسان النقاط ولا غنغادي نمشي كيعرف وفي المعلومات فواش كيعرف فواش كيعرف المصادر اندلسيه مخطوطه ابن الحاج قلنا وزلينس وفي غادي المعلومات مخرج يعرف مخرج الاندلس لان اغلبيه الاندلس جزائريين وسيله البلد اذا اتى الزوج الى البناء بالزوجه قصر الرجل بجماعه من الاحداث والنساء والغناء بالليل على وجه التحليقات المتعارفه بينهم غاس تقنقيد مواثنا مالا يسيد مولاي احمد يد فخذ السريف هذيك ضمغا يتقصاو كازاك الجماعه نعزيين تبريغين قاني زران سجيرات تقن جالسن امر حرقه السن كلشي يتسن وخاطر سندي عجزن انك وياتي الرجال بنسائهم الى دار حوز العروسه الى حوزي دار العروسه وخا مسقات تسندي عجزن تمغاين تسندي عجزن تمغاين سن غاوز قاقني غير حوز طاف الداث وسقاق السريث وقاني جران شطحون تقصان الحضاره مجتمع متحضر الحضاريه غاندي وثنتي الاخرى في واش تقيم شي تاع قرخص حتى السبعينات حتى بدايه السبعينات
ترى عاد الفوارس كاري فهم يا مخرج جاغيجنها واخا غير نقصوا قيم شي مخا يتجاقع والقيمة تمقانت الحضارة تمقانت وخمن يقع يشيد قيل الستينات السبعينات وخبذا قرن ذي وقورا وميرجنت مغاين وشنو البادية إلى تحت نشانت تقمت نشا في السنة لزاث سنت تقمت شغل سن البادية كلشي اللي مغاينا بارا وجد احترام تام وخران ذي مغاين شين قيل الأسواق الأسواق قمزوان شي نقدر ندخل لين الاسواق اللي خصنا نقدر شي ولكن كمزوان نقدر ندخل مغا زنوزان ترقشوع زنوزان تيميسين زنوزان مغسقان دي قشوشين ناقات ندير جماعه كمزوان الاحترام مقارن المغاين اللي تسوق نتا كاع كازن ودين حتى شي مشكل الا دين اللي مغاين السوق المغاين خاص السوق المغاين خاص نجي السوق مقان كمزوان تعاود لنا خصني شغل نخدر شي الا دين السوق ندير نيرو غزاريس الا دين السوق عاود كي مغسقان غير فاش غاوديمو غزا عاود كيم سامان وخاطر سنتي مغا نزيد قبر كلشي زي التوزان زي التمسامان زي الوايغا زي قبار نظن تسند الاسواق النيني هو ذي الاسواق نظن عاود القبائل نظن المغاين عدد من الاسواق المغاين كارف وخا غتشميد غاسند مغاين تسنتي في الطياب بعضها مغاين وخاطر في عاكازن عاكازن تفذون فان وشي كنت سنابيد احترام للمغاين فينا ودشي لينا ودي مغاين لان غاسند القيمه غير المغاين العمل الإما العلم نيرس العمل هو تينا الحوايج ناني تشن القيمه المغاين اك المغاين اللي فين غاس نترا عقر يوجر وخاص شوف ماني راه بفنت وخا شوف ماني راه بفنت مغاين نعرف مغاين مزيغن مغاين ذات دات تمقاد ديال القرون الخمسه اللي مزقوره قبل ما توقع ديازي بفنت المستوى ضا مقران ايوا خنشي قرانا ديال المعلومات غنضيل المعلومات نستنى من يوقع ومن غادو قاضي عزي قاضي ابن حزم قال رسائل قد براثين إنك المرأة إذا بقيت بغير شغل إنما تتشوف إلى الرجال وتحن إلى النكاح قد تمغات مليك جا يعاودي من السوريديني يقاوى هو تقيم سبر الشهر قد مغات مرة تقيم سبر الشهر تنجبر نتطاوين صغير عكازن تري فارغ وعصبو الشهر وخا السيف غير شي غان الستينات السبعينات والسيف اللي مغان ومي غايوقع انت ندمني روخا يعرف كلشي وقع انت ندمني جديد امس غاوقع جايين غايج نتقعدوا اسبانيو القاع الباديه وخومي الدم اللي قديمين قنتا من مخرج الحضاره غايج نها قد مغاين تعيش اسواق الى اخره قنسي ورخص وخومي غيارز مناين يجنها ودور الباديه قيمه مغاين غاسنت الحريه انسان غاسنت المساواه نسنا كاع كازن غاسنت القيمه نسنا ديال المجتمع كاع ريبوبليك اللي مغاين كوانتا حتى السوق الجهد غايح تعاودنا روخا يبدا نعيش ندير وقت نهني وجه نتغي حدا يجو قاطس وين قوان فين تيم غاين اقاط فيجي الامان ضمقر الاحترام نتش نس فين مغاين نسن وقع عاد غنغدي نيروخ دي مغاين زين نوعا واش نخرج خصن دي مغاين زين نوعا ونيتين ولكن روخا التقليلين دور نثلينا وذا سمحن وذا سيف انت هنا خصنا تواجه نصبر الشر وخذ وطا زيد عفتني وقع كذا يعرف يا حد مغاين سن دور انت واسط تبشر وخص قنت كذا دات وخرج جيني الفضيح الطم قاتي الرياضي الطم قرنت قال كي انا حضاري غانا شين قال ايوا قاديني عاود يجن فيلسوف ضم قلب نسينا قنسيور خصواني عدن قادر ننطق كيف فان المراه ان كانت ساقطه الشغل خالية البال لم يكن لها هم إلا التصدي للرجال بزينتها والتبرج بهيئتها قنت تمغاض موايجي والشغر نخوان ربارينس وغاستغيمي بولهم إلا أصنت قاطع ياقازن سزينينس صدواسن من غاز تهتمس الجسد لأنه غاشين مني المسائل العمل للعلم وخاص صدواس الجسد أتبت فوغاس لا علم لا عمل همين السود شنو مغاينا وخرج السود جنع وشي اللي مغاي قاع ولكن دين نسبة طام قاتي يجن ليازي تاع فين توقع يعرف واش نروخا من تبع العلماء نروخينا ابن حزم علماء مجتهدين كبار فلاسفه نفسينا كبار فلاسفه دا طبقان نتبع القران غان القران نشني غان القران اصل داك كلشي المعلومات تاعنا تغيمات قادرين عدد الايات الحجاب ما حدث ولا حاجه القران الشعر الانسان حتى اذا ما هيتش القيمه يساوي الخواقز ما تلقاك الانسان يجي المصطلح وتجي شقاقنك الانسان قال الانسان وغاسبون معنى قاون التراكيب الجهال اللغه العربيه قال الانسان يجمع غاد دواقز المرأة ديال الرجل ولكن الإنسان يجمع غدا وشو مش حال من الآيات غنخل الإنسان ديال القرآن وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى تغيما تقيدو ذين كنتو الصلوان شي من غا كنت تمقي الجاهلية الأولى وتتمنى شي سلجسد كنتو واها وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن قال الآية النظم ويحفظن فروجهن
ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها. إنا سنتي ثني قومنا غضرن تطاوين نسنت حفظن ترعاث نسنت وصدهان شي الزين نسنت الا من يظهر هالآية القرآن واضح. النبي أي النظم إنا سنتي ضمغاين إنك يسيك تمغاين يومنا السوان تخسنت في الجابين سنت. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. إيوانا ذيني قلوا وانت الأصول دين الآية نظام في الأصول القرآن ما يستكتين ما يخصك تحت عقبة حتى تفتكس الأحكام ما خصك تجتهد ذيك الأحكام. هل معلومات التاريخ كل شيء ما لا ياخذ تبع شنين الجهال وذني في عن التاريخ الحجاب يفسوس غانا الحجاب يفسوس ندوي المثال نعيشه يجي نطلحها قتلحها وتجي اي واحد طلحها بن عبيد الله طلحها بن عبيد الله نلتزم الصحابه قرانا احد 15 المبشرين بالجنه طلحه معروف يجيس الى سنوف واشي يخفينس خومي ذوذ مصعب بن الزبير فلما دخلت على مصعب بن الزبير قال لها في ذلك فقالت إن الله تعالى وسمني بمسم جمال فأحببت أن يراه الناس والله ما بي وصمة أستتر منها. خومي ذوذ مصعب بن الزبير الناس منايا وخذ الناس قال الله تعالى يقيدي فراز نزين وخاخ صغار زاني وذان والله ما كيشين رعيب حمد سنوفا وانت تنتقل البداية للإسلام في عهد الصحابة الأجلاء. إيوا ذي الحجاب من الزوان حجاب من الزوان شنو غنلقى المعلومات غنلقى المعلومات على الفقهاء قرانا على المؤرخين غنلقى ربات القصور المحجوبات من أهل البيوتات. هذا الحجاب يفسوسن الحجاب يزوان ذي مغاين القصور ذو ذرين ذي مقارنين يكحجبن لأنه غاس نلقى القصور كلشي متحداجن ثنتينا خاطر مغاين المستوى ذا مقارن يعراغ ومكان نسنت يزوان الحجاب نسنت لأن غاس نلقى القصور كلشي متحداجن غاس العبد نسانت غاس ندير كواي نسانت غاس كل شيء ديالني وتيح نشوف نيت هذا السوق الزنزانت هذا الصغانت هذا المخالط نتقي السوق العامه وهذا الحجاب اليوزان غنمشي كذا تاع تمقان تقي خمسة نقول مزوغا ذي اللي مغاين جان نجات تقنت الحجاب يفسوس جان مغاين تقنت الحجاب يوزو ثاني على حساب كورا التاريخ اما قال الاصول قال مسائل واضحه انفويث وذي من عاد غنوف نسلوفها ويجيبوش الحجاب التقوى. هذه الآية القرآن يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. هذا وان آدم قد سواد خمر ظن نشكم غاي الصان ذاريش ضرغضان التقوى قد نترخي وتجيبوش الحجاب من التقوى. التقوى الجوهر الدين أما رغضا قا باش تصا رغضا غاسا ضرغضا باش تصا. إيوا قعمنا ينشينا ثنج وخنتبع نشينا يني تجتهد نقي الجهل يني تجتهد نقي الجهل تحارى من حرام تحجر تحارى من الحرار تحجر من حرام تحجر من حرام. انت كيف مرض حار من الحرار اما تشمي تحجر الحرام كيف ودينا الفقهاء ينا نشعر عنا مركسي بثق مسوخي ربعة ذي توض نحتاج نفضح في الطمقان جهاد النكاح تشرعا الزنا الظاهر الزنا الظاهر تشرع الناس مثل دقنا الشارع عن جهاد نكاح سميستي ذوي قلت الصاصق نشيك شيخا وخصو فوق الجهال تقن شحتين تشملاين خوش جيف ضدقن ذي ساورين قفرن تخيخين وراز ضدقن شين زغبيبين خلق نفوح تحو كان ذا وانا نسن قادر يجي الآية سيماهم في وجوه من أثر السجود شين تعقر غارض إني والسلام ساكن دارين سكين زين واسين زين من نواحي كل شيء أو غين والسنة الغان راح في غاشين الآية باش تلقى نقطة غادي نمزي هذا حين سنتي شمرارين يتيش سننو عبدا العبادة أورين سن الصفات شمرار خويتي الشد سننو قد ونيك خصد القرآن سيماهم في وجوههم خوي كمر في الآية وتا في رومية نرى في سيماهم في وجوههم قبل الإسلام وتا في الآية وخخزع في الآية بعد واش انت رومينا سجدا نوذين قبل تبعنا سيدنا عيسى سيدنا موسى واش سجدا في هذيك الزجية مشنين أضحوا كان دعوانا نسن تقني شو ما خو عبوض طعيان عقاين تسبح فيه وتسبح شيء يودينا يوصف سيدنا علي رضي الله عنه يقاس الناعق المتفقهون يسعوا عن
همج هامج يتبعون كل ناعق خد تبع مثل سعوعان قل فضائيات روح قمز قالوا سعوعان بعد غاقي السوق قال شي المزيدان قال شي وكان اروح سعوعان قل فضائيات تخجص نخصن الملايا وذاين تشو كان ثاني يومين تشو كان قاين ينيزو الشغل تشو كان محمد سعوعان كو سعوعان فضحنا فضحنا ناقر قنوس ندور نشني نيجي الامم فضوحه قر قنوس يسعوا عين ومشوا من نينا الفضائيات الفيديوهات قاع سعوعا فقهاء متفقهون اشباه الفقهاء هو غادي فقهاء القيل والقال الخروات اني السيور خصنا بن عباد الروندي داري في انت النفسي قبل عباد الروندي داري في انت النفسي زي القناه 14 ديجن الحكيم وديجن الولي المتفقه الغبي إذا قرع شيء إذا قرع سمعه شيء من علوم التحقيق يلوي خده ويقطب وجهه ويقول لفرط غباوته لو كان هذا حقا لنص عليه فلان ولا تداولته القرون والأزمان الخراوة ثم أمواني يتقني يخفي صدر فقي متفقه ما ريس قاقبة الشيان العلم قن التحقيق بمزور يخارس يجيجيري يخارس ديوانا وخيقا صغير بيجا متجي منايا حقا في الناس فرانة في الناس فرتلاني الأخي فقهاء القيل والقال فقهاء تبعا القيل والقال ذين الدكاترة غني فتنن أشباه الدكاترة غني فتنن سخابق نتمعبو باش أخان غنغني عاود غادي نيجي على النظام قال الطبيب أكبر أطباء مصر قال عهدين بن رضوان كان بن رضوان ايوا توفى الله يرحمه 453 هجريه 453 هجريه انت من كبار اطباء وعلماء مصر الحكماء غاس علم الفلك غاس الفلسفه ريم غاقر عهدينس وخيزا ذي نظهان نوعا الاطباء نجنو خاكم يجن عدد كي التلفزيونات كي الفيديوهات تسوى الدكتور هكذا الدكاتره نفتنسي خابق معبوب باش زيك سني جن الشيخ غاس الحين ضام قران جرو خايني ما جرو حين جاني فيكسن هذو غاسني تجي ويسين من دغاي الصوف قرحيان ذا الحيان ونفحو الدوري ويسين من دغاي الصوف ورا غادي يا غادي شي نظن وخايو ذخيو ذا سوان راي قاس انت غاين خمين خصاص انت ذقنت اقيا عجاز نسنت كان يخاطب النساء بما يليق بهن في امر النكاح من امر النكاح وكذلك الرجال ويلين كلامه ويهش إليهم ويجعل ذلك على سبيل الدعابة والمراح معه فتواصفوا قالوا قاق على سنة قاعدين العلم الفقه قاعد مقاعد السيول مقاعد الدواغيثاق هكذا العشوب هكذا قاقي العلم فتواصفوه وصار له ذكر عظيم ومكسب حسن كيف روخا إلا مزقاو رجال قليل روخا كثان روخا غايني جن امن يقول حتى خيا قازن سفيان غاصان الصدى بس نوار يناس كي سنس قشي مسان وخا بدا نواي قايتي حتى مش نعرف باي ناس وخا يكون بدخس ارزق وخا يكون بدخس ارزق واد ختم فوستا ثانيتين سيج وواري الناس ابو مدين شعيب قال السوره واخو مخص أبو مدين شعيب شيخ المشايخ وسيد العارفين وقدوة السالكين السورة خمس فوسني عذان قينا أتشمي غا تفسد العامة بفساد العامة تظهر ولات الجور قال في ماذا فسد العامة أتشمي فسد العامة تحكى من خصن الظلام وبفساد الخاصة تظهر دجاجلة الدين الفتانون أتشمي فسد الخاصة قصدي الخاصة ينيغرين العلماء المفكرين الفقهاء ينيقان اما تشميت في السن الخاصه خروخا قناقيس طوغان ديني مسخن ديني في التنني وذان وتجي في سدوها روخا الخاصه وتجي في سدوها خزار حتى الجامعات ذور المستنقع للجهل تشمي غاتا في الجامعات المستنقع للجهل ذي الفساد من غادا زي الخاصه طوغان ديني مسخن الدين اللي في التنني وذان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.